ديال الريدو مزيان. Samira. Oui. C'est pour vous. Merci. سلوى. وي اش داكشي؟ واقيلا لا قفرتها مع المدير الجديد. ياك لاباس اشنو قال؟ جاني كيشوف هاد شي شكل عادي، كلهم كيشوفوا، خاصو يعرف شكون اللي خدام معاه سيتو. جو بونس. وي جو بونس. Oui. Oui, monsieur le directeur. D'accord. وي. اهلا. مدام سميرة على ما اظن. Oui. لاباس عليك؟ الحمد لله، شكرا. تفضلي تفضلي الله يخليك. ميرسي. كيظهر لي فايت لينا تلاقينا انا وياك. ما عرفتش. سي البارح في الصباح. لي زامبوتياج و فو روج. Oui, c'est possible. ايوا لالا انيقه مع راسك تبارك الله عليك. شكرا يا سيدي. ايوا قولي لي، مزوجه عندك وليدات؟ مزوجة وعندي بنية في عمرها 6 سنين. مزيان الله يخليها لك. امين. ومسيو فاش خدام؟ خدام في لا سوسيتي MMS. يا ايوا لالا تا انا مزوج، ما فامي فارماسيان، عندنا جوج وليدات، صوفيا 12 ans، امين 10 ans. مزيان، الله يخليهم لك. بارك الله فيك. غزالة تبارك الله، اللي شافك ما يقولش مزوجة ولا والدة. ايوا هاد الزين كامل راه خصنا نتهلاو فيه. ياك ما جو ديرونج؟ Non, non, merci pour le compliment. جو vous en prie. على محل استدعيتك اليوم لالا حيت كنقلب على شي حد اللي يتكلف بيا شخصيا. شفت الموظفات اللي عندنا هنا في الشركه واختاريتك انت، حيت غزاله تبارك الله وانيقه ومزوجه بحالي، وانا متيقن بان ما غادي يكون حتى شي مشكل بيني وبينك. بارك الله فيك يا سيدي. بارك عليا غير البوست ديالي. واش نقدر نمشي؟ باقي عندي الخدمة. وي انا عندي الخدمه ديالي. ميرسي. شوفي، انا بغيت شي وحده تسيق لي الدروج مره في السيمانه، وانا قلت مع راسي انتي ظريفه وزوينه ومعقول، علاش ما تسيقيهم انتي ديما؟ واخا واخا سيدي، انا محتاجه الخدمه. لا لا، الخدمه موجوده. وقت اللي بغيتيني انا موجوده. انما عندي واحد الشرط، ما تسيقي الدروج، تتسيقي لي البيض ديالي. واخا.
ماشي هي هذيك. لا والو، غير بقى فيا السي البشير مسكين، مشى علينا. وهذه هي الدنيا، شي كيمشي شي كيجي. علاش نقلها؟ وشكون عارف؟ قالك اختاروا المدير العام بوغ سي كومبيتونس، نتا هادشي انكس جديد يسيرو. ولكن واخا هكا كان بالي السي البشير مصدوم. سي نورمال، شحال من عام هو خدام معاكم في الشركه، كي داير هذا اللي عينو بلاصتو. هاد الساعة ما بان لي والو. اون فيغا. لا لا يا لاله باقا فايقه. يلا بونيتك. يلا سميرة، اختي كنموت من الجوع، هذاك السندويش غير كيهرني في المعده. انا بعدا واخا كنمشي للدار ما كنتغداش، حتى العشيه كندير ان كوتي مع نوال. في الليل ابخي لو سبور كناخذ غير ان ياغورت ولا اون سوب. ولا انت شكون يتقاد معاك؟ انا بعدا ما نقدرش، هو اللي اختي لحات. عرفتي انا الا ما تعشيتش ما كيبينيش الناس. Oui. Oui, monsieur le directeur. D'accord. واش هذا عاد بانت لي ليست الموارد؟ انا بعدا والله ما نزيد حتى دقيقه واحده واخا ما عرفتش شنو يكون. السلام عليك اختي سميره، انا مشيت. C'est très bien qu'un voyage en Chine, ça se refuse pas, voyons. Ouais, je suis toujours au bureau. Ok. Ok, monsieur le ministre, j'y manquerai pas, je serai là. On se verra tout à l'heure. Allez, à tout à l'heure, je t'embrasse. Ciao. عرفتي ما عملتش كنهضر نسيبي سي هذاك الوزير عرفتي اش اقترح عليا لالا نمشي معاه للصين. مع الاسف تابعني الخدمه اون بليس يلاه تعينت
عندي كي ندير. لا ليست دي ريسورس هيا جبتها. وي وي اسيتوا. Tu sais, j'ai vu la liste des promotions. Et tu es candidate cette année. Ah bon? Je le suis? Oui. Mais bon, les résultats sont pas encore sortis, mais je peux d'ores et déjà te dire félicitations. Par contre, toi, tu m'as pas félicité pour mon nouveau poste. C'est vrai. Je suis vraiment désolée, mais félicitations, monsieur le directeur. Merci. Monsieur, خدام في مماسك Oui? سميتو محسن. Vous le connaissez? Non, pas personnellement. Un copain qui le connaît. Ah d'accord. Est-ce que je peux partir pour le salle? Attendez. عرفتي بيني وبينك نعلي شتك في الطوموبيل ومن بعد في اجتماع من هذاك النهار وانا كنخمم فيك ليل ونهار. ياك لاباس اش واقع؟ Pour l'instant, il n'y a rien. Un secret professionnel. Non. Je parle de toi. مالك تعطلتي؟ والو غير شتني شي وجع في كرشي وبقيت في الطواليت. التحرش الجنسي هو كل سلوك تيستر عن شخص تيستغل السلطة المخولة به وتيقوم بتصرف عنده طبع جنسي كاستعراض الأعضاء التناسلية، حركات، لمسات، اقتراحات، كلمات ذات الإيحاء الجنسي. شنو هو بالضبط النوع ديال التحرش اللي تيتحرش بك المدير ديالك؟ ياك ما بغيتي نبقاو غير انا وياك؟ إلا بغيتي نمشي نسينك على برا. ومنين جاك داك الوجع؟ والو غتكون غير الماكله. قولي من قلت الماكله، على انت كتاكلي شي حاجه بعدا؟ À l'intérieur d'une citrouille, il y avait un papa.
chérie. Tu chantais? Tu peux chanter à papa? طلقنا مالك شتك زربان؟ ها؟ بدا يمشي الحال. يمشي الحال؟ D'accord. Comment ça va, ce mois-là? Bah écoute, gentiment, Asdil, gentiment. Et toi, qu'est-ce que tu deviens? Comme tu vois, ça va très bien, merci. Super ambiance là que vous avez au club, là, je viens de voir. T'avais un peu? Bah, bienvenue si tu te joindras. سي عز الدين ديقول لك اخويا بسلامة عليا الحال. C'est moi là, je te présente c'est Mohsin, le directeur de MMS. تقدم لك سي مراد, directeur de la marque. تشرفين. تشرفين. Bienvenue au club. Merci. Au fait, ma femme travaille avec vous à la marque. Samira Msaoui. Samira Msaoui, vous avez dit? Oui. Écoutez, peut-être, mais vous savez, je suis tout nouveau, donc je connais pas encore tout le monde. En tout cas, je suis ravi de vous avoir connu. Tout le plaisir est pour moi. Passez une bonne soirée. ناستي عرفتي على من تعرفت اليوم؟ المدير ديالك ثيق الدوري. وشكون اللي عرفك عليه؟ عز الدين تيبان لي راجل مزيان وقال لي نسيبو وزير. سي دريس الدوسي ديال الاستيكا عطيني عافاك لا ليست دي ستاتيستيك. وخا لا سلام
هي الاولى. زمان الا احتاجيتي شي حاجه انا. شكرا بارك الله فيك. Qu'est-ce que vous êtes en train de faire, Madame Selwa? C'est pas un cirque ici, retournez à votre place. Je suis venue chercher la liste des statistiques, c'est tout. Vous la demandez de votre place. On a des coursiers ici. On ne paye pas pour rien. À votre place. Allez. Bon, ça tombe bien. Écoutez-moi bien, vous tous là. J'ai passé mon week-end à corriger toutes vos erreurs. C'est pas normal, ça. C'est pas normal. Je distribue des promotions à ceux qui le méritent. Et je distribue des blâmes à ceux qui le méritent aussi. Cette entreprise ne travaille pas. Elle ne fonctionne pas comme elle devrait fonctionner. Madame Samira, encore votre téléphone? Allez-y, répondez. Répondez. Oui, Mohsin. Retournez au travail. Attends. من الصوت ديالك ماشي هو هذاك. ياك ما لقى شي حاجه في الخدمه ماشي هي هذيك. Oui. Ok. كادو ديالك ها هو، وإلا بغيت البارفان عندي باش نشريه. جلسي. نجلس؟ علاش غنجلس؟ الملف اللي بغيتيه ها هو قدامك. قلت لك جلسي. ما نعاودش معك. دابا اش بغيتي مني؟ لا هبلتيني. ونهار اللي شفتك وانا كنخمم فيك ليل ونهار. عرفتي راه ملكتي ليا قلبي وعقلي. واش ما بغيتيش تفهم؟ انت عارفني مجوجه وكتعرف حتى راجلي، راه حشومه هادشي اللي كدير فيه. حتى انا راه مزوج. وليني كنطلب منك خير مرة واحدة. ليلة أنا وياك في الكابانو ديالي في البحر ما يشوفنا حد. ونحلف لك بالله ما بقى ندور بك نهائيا. شوف، الا ما بعدتيش مني غنقول هادشي لراجلي وغنقولها للمدير العام وغنشوهك، سمعتي؟ وهاد المره الا بغيتي شي حاجه صيفطها مع الكورسيه، ما تبقاش تعيط لي البيرو ديالك. جلسي. قلت لك جلسي. شكون اللي كيعطي الاوامر هنا؟ ولكن انت راه ما تستاهلش هاد البلاصه اللي جالس فيها. انت راه واحد بنادم مريض. انت مريض. ياك هذا هو الجواب ديالك ياك. بعد مني حس لك راه ما نصلحش ليك. تيقول لي بغاني نقصر معاه ليله وحده ويبعد مني. شنو تيكون الجواب ديالك؟ كان فاهم لي بلي داك النهار ما عمرو يحلم به.
عمره ما حط يدو عليك. Tika, j'ai un petit cadeau pour toi. هاد السيد ما عرفتش مالو معايا، ما عمر شي واحد ما سخسخني كيف ما دار ليا هو. السي البشير مسكين الله يذكرو بخير، ما عمر كلمة العين ما سمعناها من فمو. سميرة ما قلت لك لاباس. واخا نقول لك ما غتيقينيش. غير قولي اشنو واقع. المدير الجديد مالو؟ قال لك بغى ينعس معايا. ويلي هادشي كامل قالوا لك بلا حشمه بلا حياه، واخا عرفك مزوجه وكل شيء. تعلاش؟ نعم سي محسن. خلي طومي الكراج الله يخليك. مرحبا. J'ai trouvé un super régime sur internet. Matin كندير جيت باناشي ومن بعد معاه الكومير والزبده والكوفيتير. وفي الغداء ستيكه فيها 700 غرام حتى الكيلو مع تبصيل ديال الفريت مع الكيتشوب والمايونيز. وفي الكوتي واحد البراد ديال اتاي وشويه ديال الملاوي والحرشه والبطبوط مع الزبده البلديه. وفي العشاء كندير واحد مرميطه كبيره ديال الصوباب فيها ليغوم والفرماج. الا ما كانش الفرماج ما تدوزش ليه اختي.
بوسيبل. مال خدمة السيمانة كلها ما كايناش. ما يمكنش ياك تو سوفغاردي لي دوني. مي بيان سور كون كانت غير الخدمة د البارح نقول بعدا نسيت، مي لا الخدمة د لي سبيكا كلها ما كايناش. غير قلبي مزيان. غيان والو صاحبتي والو. اختي بغيت نمر نشوف معاك ولكن راك عارفه ما قادة على صداع. كي غندير دابا كي غندير؟ وي Tu me ramènes tout le dossier de la SPK. وي وي وي. وي محسن. Un client m'a offert 2 invitations pour le théâtre ce soir. C'est à 20h, on y va? شوف دابا عندي الخدمه، يلا بسلامه. مال الصوت ديالك ماشي هو هذاك. سافا محسن، جو تو رابيل ابخي عافاك. ياك صافا بعدا. يلا بسلامة. Il est où le travail que je vous ai demandé? Quelqu'un a dû me l'effacer. Quelqu'un a dû vous l'effacer. Et vous auriez des présomptions sur quelqu'un ici? Est-ce que vous avez des présomptions sur quelqu'un ici? Allez-y, exprimez-vous. Si vous avez des doutes, dites-les. هاشي كلشي كيتصنت. وكنتسنى. ومع الأسف القانون ديالنا سواء الجنائي أو قانون الشغل أو قانون الوظيفة العمومية ما كاينش ما بين مقتضيات النص كيعرف عن التحرش الجنسي. كاين فراغ تشريعي كبير في هذا المجال. إذا شنو المعمول؟ ما كايناش شي طريقة باش تثبتي بدليل المادي هادشي اللي كتعرضي ليه؟ باغ اكزومبل الشهود مثلا. شهود؟ شكون هذا اللي يبغي يشهد ليا؟ عندك الحق. شكون غادي يشهد لك؟ غالبا التحرش تيكون وراء الابواب المغلقه. دابا يعني قانونيا ما عندنا ما نديرو. انا محاميه وكنعرف القانون السي محسن. شنو يمكننا نديرو في غياب وسائل الاثبات؟ وشنو دابا انا غنبقى هكا تمشي لي خدمتي؟ ماشي نهاية العالم إلا ضاعت منك ديك الخدمة. راه يمكن لك تزيدي سوايع إضافية وتعوضيها. En tout cas, voici les invitations. C'est une comédie. C'est pour ce soir à 20h. Tu te prépares? تبغي نقولها لعز الدين يهضر مع المدير ديالك؟ Je crois que c'est lui. هو اللي غيكمسح لي الخدمة من الأورديناتور. ولا شي يمسح لك الخدمة ديالك.
على السلامة. الله يسلمك. انا وجدت من المدرسه ولا مازال؟ باقا شوية ونمشي موراها. شوف، انا حاسس بك مخبى عليا شي حاجه. غتعاودي ليا كل شيء. كيفاش بغيتيني نقول لك باللي المدير كيتبسل عليا؟ Il me harcèle, il me fait du chantage. بلاتي غتعاود لي كل شيء من الاول باش نفهم. من النهار الاول فاش جا هو كيشوف فيه شي شوفات ماشي هما هادوك. من بعد عيط لي للبيرو عنده مشيت، هو يقول لي بغا شي وحده تكلف به. ما كنتيش كتعرفيه من قبل؟ كنت كنعرفك وقلت لك من شحال هادي. علاش ما قلتيليش نهار وقع لك داكشي؟ حيت ما بغيتش نجبد الصداع. يا قلت لك ما تخبي عليا والو. راه ما خبات عليك والو، كلشي قلتو لك. شنو بغيتي؟ أنا هابطة لتحت نتساين ناول جاية من المدرسة. سيري وضربي شي دورات ما تجيبيهاش دابا. كومون يتاغسل؟ شنو كيقول لك؟ كيقول لي شي هضره خاويه. بغيت نعرف شنو هي هاد الهضره. انت عارف اش كيتقال؟ ليش باغي تعذبني ونعاود لك هادشي علاش؟ دابا انا اللي كنعذبك. قال لك اسيدي بغاني نعس معايا ويبعد مني. لا غير خليك انت في خبارك كلشي، انا ما مخبيه عليك حتى شي حاجه. تنحيي فيك هاد التفاهم وهاد المساندة للزوجة ديالك السي محسن. شكرا لاله. شي ضروري مفروض عليا. جو نفي كو مون دوفوار. المدير ديالي كيهددني، تيقول لي الا ما لبيتش الرغبه ديالو غادي يطردني من الخدمه ديالي. عز الدين. وي محسن. اسمح لي بغيت نسولك عافاك. ولا داك صاحبك مراد تتعرفو مزيان؟ كنعرفو مزيان. ديك المدام ما عندها شي مشكل. لا لا. بون عرفت نزيد با داكور. سميرة t'as l'air fatiguée. C'est normal, ما نعسش الليل كامل. Et lui non plus d'ailleurs. Tu lui as dit? مدام سميرة الله يخليك وقع عليه هنا. علاش نسني؟ عندك شي حاجة من عند السيد المدير. شكرا.
الانذار. علاش غناخذ هذا الانذار؟ شنو درت؟ انذار؟ حرام عليك هادشي اللي كدير فيه. شنو بغيتي عندي؟ منين تسلطتي عليا؟ منين؟ مالك لاباس؟ اش كاين؟ ما جيتش باش نجلس، جيت نعرف هذاك الانذار اش درت باش ناخذه. شنو؟ اش درت ليك باش تعطيني داك الانذار؟ انا ما عندي حتى شي علاقه بشي انذار. الا جاك شي انذار راه يكون جاك غير من الاداره العامه، سي با موا. جاني انذار طلب منك انت اللي شكيتي بيا. شوفي علي، المدير العام طلب مني باش نهضر ليه على خدمتك، جاوبته وهو اللي خدا القرار ماشي انا. ما غتكون غير انت اللي حرشتيه. اش بغيتي من عندي؟ وحاجه اخرى، داك الخدمه ما تكون غير انت اللي مسحتيها من لورديناتور. الله شحال كتجي معاك التقليقه. بون هادشي كله، شوفي دابا الا بغيتي هادشي كله غادي نمحيوه، خير ما يكونش راسك قاصح وصافي. حشومه عليك هادشي اللي كدير. واش تبغي شي حد يدير هكا لمراتك؟ انا غنديك صريح، راه ما بقيتش كنشوفك غير انت بوحدك قدامي. كنحلم بك بالليل، كنحلم بك بالنهار. حاجه وحده اللي غادي تحررني منك. وانا مالي؟ واش ما فيكش حتى شويه د الانسانيه؟ ما كتحترمش عباد الله؟ الحل كله بين يديك. ولكن حاجه وحده اللي باغي نعرف، اش غتخسري الا جيتي معايا؟ واخا غير مره واحده وصافي. ولا ما بغيتش شنو غدير؟ ايوا لا الا ما بغيتيش، en plus de ton avertissement, tu n'auras pas de promotion. Je te saboterai ton travail. Tous les jours, tu auras un problème. Jusqu'à ton licenciement. S'il te plaît, Najat, je veux voir le directeur général. J'ai rendez-vous? Là, mais Andish, mais c'est très urgent. Attends un peu. وي مدام سميرة باغية تشوفكم. ما قالتلكش علاش؟ نو، ولكن قالت لي سي تري اورجون. في لونتري. داكور. Oui, monsieur le directeur. Bref, votre directeur vous harcèle. Et l'avertissement que vous avez reçu est un commentaire de sa part, c'est ça? Oui, monsieur. Et avant que je vienne vous voir, il m'a même menacé. Il a dit qu'il ne me lâchera pas, jusqu'à ce que je sois licenciée de mon travail. تفضل. Merci. Je vous en prie.
Monsieur le directeur, bonjour. Bonjour, asseyez-vous. Mais de quelle injustice parlons-nous? Ces documents le prouvent. Si le Béchir avait dû laisser aller dans son travail au détriment du rendement. Mais M. Mourad a une autre approche. Il est basé, certes, sur la discipline, mais qui a pour objectif le rendement. L'avertissement que vous avez reçu, c'est moi qui l'ai signé. Où est le travail de la semaine dernière? Je ne l'ai toujours pas reçu. Le travail était tout à fait prêt et à temps. Je suis sûre, quelqu'un a dû me l'effacer de mon ordinateur. Mais qui a intérêt à effacer votre travail? Le plus important, c'est que mon travail a été perdu. Et moi, je sais que je l'ai préparé à temps. Madame, vous ne faites pas correctement votre travail. L'avertissement que vous avez reçu, vous le méritez. Mais monsieur le directeur, je ne suis pas venue contester l'avertissement que j'ai reçu. Je suis là pour me plaindre du harcèlement dont je suis l'objet. Voyons, Madame Samira. Faites attention à ce que vous dites. S'il vous plaît, Monsieur Kadori. Comment il vous harcèle? Racontez-moi. Sans entrer dans les détails, il veut que je couche avec lui. Une vraie petite menteuse, quoi. S'il vous plaît. Est-ce qu'il vous a attaqué? Est-ce qu'il vous a touché, je veux dire? À vous écouter, à vous écouter, si je pensais de retrouver sur son travail. Une vraie petite menteuse. Madame, vous ne faites pas correctement. Bonjour. Bonjour. مالك؟ شنو قالك؟ ما عرفتش فقت لقيت راسي هنا. Il faut juste qu'elle se repose un peu. Oui. Bonjour, monsieur. Bonjour. J'ai une livraison pour Madame Samira Messaoui, s'il vous plaît. Oui, avancez. Signature, s'il vous plaît. Merci, monsieur. Bonne journée. Merci à vous.
Papa, tu peux jouer avec moi parce que maman, elle est fatiguée, elle est malade. Oula, ma puce, d'accord. Ok. فاطمة شوفي عافاك جبدي لها لي جوي ديالها. Ça va? Ça va. فين كنتي؟ جيت هرست واحد الراس. ويلي اش كتقول؟ جيت عنده الفيلا الصباح، لقيتو بخير وعلى خير، خارج هو ومراته وولادو، وحنا منغص علينا حياتنا. علاش ما تعيطش لعز الدين يهضر معاه؟ فكرة زوينة هادي، نعيط لعز الدين، نديرو الإشهار باش كلشي يعرف بلا المدير باغي ينعس ليا مع مرتي. هادشي اللي خصنا نديرو في الحقيقة، ياك؟ والحماق هذا. Est-ce que tu trouves normal qu'il me donne aucune information pour le travail de cette semaine? Et qu'est-ce que tu vas faire? شوف يمكنك تمشي تطلبهم ليا من عنده. واخا. Oui, Madame Selwa. Samira m'a demandé de venir vous voir pour les données et les informations de son travail de la semaine. Vous avez vu les problèmes que votre copine est en train de nous créer dans la société. من الأحسن تحلوا الأمور وديا مسيو لو ديريكتور. من الأحسن لا ما تدخليش في المشاكل ديالها. انت تبارك الله كيتسناك ترقية ومستقبل ديالك في الشركة معنا حنا هنا، ماشي في بلاصة أخرى. وأنا ما عندي دخل في هادشي اللي واقع. Je vous remercie pour l'intérêt que vous portez à cette situation. Mais il est préférable que vous restiez loin de tout ça. Merci. Merci, monsieur le directeur. وي سميرة. خلاني بلا خدمة، يلا صيفط لي سلوى باش تشوف شنو كاين، قالها غير صيفطهم ليا من بعد. مزيان اللي ما دخلتيش عنده انت بعدا. وشنو غندير دابا نقبر من بعيد ديا؟ محسن. اوكي عز الدين. allez à bientôt. يلا à très bientôt ان شاء الله. محسن ça va? Assieds-toi. مالك؟ خليها على الله وصبر. شنو نقول لك؟ شنو نقول لك يا محسن؟ مراد كنعرفك صديق ديال الطفوله. هادشي غريب اللي كتقول، لانه كلشي كيعرفوا بانه انسان ظريف تري سيرفيابل وحشومي. صعيب اخويا باش تعرف شنو في راس بنادم.
تكرفس لينا على حياتنا. اقسم لك بالله الا بعد خطرات كتبان لي غير نهز شي هراوه ونمشي نهرس له راسو وصافي. لا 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 مالك على هاد لي زيدي نواغ هكا مالك؟ فكرتي في العواقب ديالها؟ شنو المعمول؟ نعيط له؟ الحرام هذا ما عرفت منين خرج لي. شوفي غادي نحاولوا نساو هذا المشكل بحال ما عمره ما كان. واخا كون عيطتي لعزتي شتي شنو دار معاه؟ عيط لي شوف شنو قال لي. واش غادي نعيطو في هاد الساعه دابا؟ المشكله معاك حنا باغيين نساو الموضوع وانت كتردينا ليه. واخا لالا الو وي عز الدين وي معاك محسن صافا. اسمح لي معيط لك هاد الساعه. الوغ ouais. C'est ce qu'il a dit. واخ تصبح على خير. الو اش قال لي؟ قالك لا المدير ديالك نكر كلشي. هو تيحترمك وتيقدرك، انت اللي ما دايرش في الخدمه ديالك وعطيها غير التفليه. C'est le dossier de crédit que vous avez signé. Je crois qu'il y manque quelque chose. Je vais voir. Asseyez-vous. Je crois que j'aurai raison. Bien sûr. L'élève doit toujours raison. Merci pour les compliments. قول لي شنو السر في التألق ديالك هاد الصباح؟ الصراحة أنا ما شفتش راسي متألقة حتى قلتيها لي دابا. إلا قلت لك بلي البارح بالليل ما جانيش النعاس. الليل كله وانا تنخمم فيك. وتنسين غير الصباح يطلع باش نجي نشوفك. سي محسن الله يهديك. ياك ما شرب شي حاجة من غير القهوة ديال الصباح؟ Je te parle sérieusement. Tu me crois pas? enfin إلى حد الآن أنا ما نتيقش بلي أنت سيريو في هاد الهضرة اللي كتقول. ولي نفترض انني سيريو. كيفاش تعتبري هاد الهضره اللي تنقول لك؟ Je dirais que ça dépasse un tout petit peu les compliments. Et si je vais plus loin نبدا نخسر لك خدمتك ونقول لك عاوديها ونهددك كاع ونقول لك شي حوايج اللي ما تقدريش ديريهم jusqu'à ce que tu perds ton emploi. Alors là, je dirais que c'est du harcèlement. C'est un piège ou quoi? Non. Et si je vais encore beaucoup plus loin, que je te harcèle tous les matins comme ça, je change ta vie en enfer, qu'est-ce que tu vas faire? غتقولي لراجلك؟ إيه غادي نقولها ليه. وانتي كاع قلتي لراجلك. شنو يمكن لكم ديروا لا انت لا هو؟
سي محسن، انا قبل ما نقولها راجلي غادي نتصل اول للجمعيه للدفاع عن حقوق النساء. اي جو كروا كو جي توجور لا ادريس دون مون ساك. اسمح لي. الخطوه العمليه الاولى اللي يمكن لك ديري هي تكتبي شكايه للمدير العام للمؤسسه ديالك وتطلبي منه الانصاف وتحاولي تحصلي على جواب كتابي نعتبروه كوثيقه تسمح لينا نرفعوا دعوى قضائيه على هذا الشخص اللي كيتحرش بك. وكتظني انه غادي يجاوبني كتابيا؟ حاولي، واش غتخسري؟ C'est pas possible. Monsieur Kadori, vous avez un petit moment? Merci. Bonjour, monsieur Mohsen. عندك تكوني فهمتيني غلط داك النهار في دوحة. انا ما فهمتكش غلط سي محسن، غير هي الهضره اللي قلتي لي ممكن فعلا تكون كدور في راسك، وانت عارف النفس اماره بالسوء. شكرا. وعز الدين. Il demande une réponse écrite. Cela signifie qu'il cherche quelque chose de concret sur laquelle s'appuyer pour nous attaquer. Ah bon? Elle va trop loin, celle-là. Monsieur Kadori, s'il vous plaît, faites très attention. Elle devient très dangereuse. Et moi, je ne veux pas de problème ici. En fait, j'allais oublier. Monsieur le ministre, il a dîné chez moi hier soir. Ah bon? Ouais. شوفي انا بديت كنعيا بهاد المشاكل، ما بقات عندنا هضره غير في هذا الموضوع. وانا كرهت شحال نديرو كاع البيبان دقينا وما كاينش اللي كيعطيك شي حل. دابا غير اكسبليك موا عافاك. اسكو تو تروف لوجيك بانني نهضر ليل ونهار على واحد تابع ليا مراتي باغي نعس معاها؟ ها؟ هاد بنادم راه خصو يتطحن. انت عارف واخا يبقى معايا 1000 عام ما عمر هادشي ما غيوقع. انا اللي فيا لا ما عرفتش علاش مشيت قلت لها 60. لا حول ولا قوة إلا بالله. الشكاية ما غيكونش جاوب عليها طبعا. لا والو. دابا شنو المعمول؟ شنو المعمول؟ هذا هو السؤال. راه الا بقيت بحال هكا غيلقى لي السبب باش يجري عليا من خدمتي. ما كايناش شي طريقة نهائية باش تفاداي هذا المريض؟ الطريقه الوحيده اللي كاينه هي انني ندير داكشي اللي بغا. انا مقدره ظروفك وعارفه شنو كتحسي. راجلي كان مناضل سياسي في ايام سنوات الرصاص،
ما تصوريش اهانات اللي تعرضت ليها والتحرشات اللي دازت عليا، انا اللي جالسه قبلتك. لكن كلشي كيدوز. الجمعيه هذا هو هدفها، حمايه النساء والنضال، حتى نحصلوا على نص قانوني شفاف واضح تيحمي المراه المغربيه عن آفات التحرش. On est toujours obligé de trouver quelqu'un pour lui finir son boulot. En plus, elle s'absente assez souvent, sans aucun justificatif. Elle a reçu un premier avertissement, sans aucun résultat. On lui a donné un deuxième avertissement il n'y a même pas une semaine. Son comportement n'a pas changé. Messieurs, j'ai l'intime conviction que cette dame ne se sent plus à l'aise par le monde. Je tenais à vous le dire. À mon avis, si le travail ici ne lui convient plus, qu'elle en cherche un autre ailleurs. Point, c'est tout. الله يخليك انا جات جو فو فوار لو ديريكتور جينيرال. اليوم ويني بيني وبينك ما غاديش يستقبلك، غير تصدعيش راسك، سمعتي؟ الو الو سميرة. وي سي موا نجاة، شكون نجات؟ لا سكرتير دي ديريكتور جينيرال. اه وي نجات سافا. ايكوت سميرة، راهم باغيين يجريو عليك اختي من الخدمة. في كلكو شوف، ما تنسايش انا ما قلت لك والو. ها نو نو تنكيت با ميرسي. allez bon courage. سلامة. Qu'est-ce qu'il y a, maman? Pourquoi tu pleures? Je pleure pas. راح نوضعنا مذكرة لدى الأمانة العامة للحكومة، وما بين الاقتراحات ديالنا أنه عند الطرد من العمل بسبب التحرش الجنسي تستفيد الضحية بالتعويضات المستحقة وتكون عندها حق الرجوع للمنصب. أستاذة نجية اسمحي لي، إذا كان الباب القانوني باقي مسدود 3 ساعة كيبان لي خصني نقلب على شي حل آخر. بونسوار مدام القادوري سي بوبلي. مدام القادوري. بونسوار. بونسوار مدام القادوري. ادوما ادوما الله يليكم. جو زيكوت لالا. ما جيتش عندك على قبل الدواء، بغيت نهضر معاك في واحد الموضوع خاص. ياك لاباس. انا خدامه في لا سوسيتي اللي راجلك مراد القادوري هو لو ديريكتور ديالها. وشنو المشكل؟ محمد علي من تصوير فيلمه الطويل
Papa, elle est où, maman? Il est encore au travail, ma chérie. On peut l'appeler? Si tu veux, on va l'appeler. Papa, elle te répond pas? Non, ma chérie. هادشي اللي كتقول فيه راه خطير. مرة راجلي ما عمري يمكن يوصل به المستوى حتى لهاد الدرجة. ما عندي علاش نكذب عليك، وما جيت عندك حتى تسدوا البيبان كاملين في وجهي. جيت عندك حيت عرفتك مرة بحالك بحالي وغتفهميني. راه غنتطرد من خدمتي. شوف لالا، المشاكل ديال الخدمة ديالك بعادين عليا، وإلا بغيتي تلعب لعب في التيساع. جو في فوز اكومبانيي لالا. اسمك الله انتيا؟ انا سميتي طامو. انا كنقلب على واحد السيده سميتها خديجه. بقات خدامه هنا. قالت لك طلعت ليها خدمتك بحال الراس في راسها. كاع ما تلاش باغا تخدم. هكا. ايوا هادشي اللي عطا الله. شوفي، انا كنقلب على شي وحده اللي سايقه الدروج ديال العماره، وانا شفتك انتي مرا معقوله، وانا عزيز عليا هاد النوع المعقول. اش بان لك؟ واخا وهي مريره في السيمانه. واخا انا موجوده. يلا خذي الادريسه. واخا البنات، شكون اللي عنده شي ورقه وستيلو؟ ستيلو عندي، خصها غير الورقه. حتى انا الورقه موجوده. يلا قيدي. Oui, qu'est-ce qu'il y a? جيت لعندك باش نحلوا هذا المشكل. ايش من مشكلة انت؟ قلتي لي مرة واحدة. مرة واحدة وما بقيش الدور بساعتي. بون ملي تكون واجدة علمني فين وفوقاش.
Un peu de soupe? Hein? Non, ça va. Merci. Bon, les enfants, là, vous terminez votre soupe et au lit, hein? واش تسطيتي ولا مالك؟ شنو هادشي كدير فيه؟ شوف اخر مرة باقي تخصني فسمعتي؟ هادي داري البحر ولي عليها داك الوزير اللي كاين سيب ما فيها حتى مشكل، ما غيشوفنا حتى واحد. ما عندك مناش تخافي ني فيو ني كوني. ايوا ما نعاودلكش شي قصاير دوزت فيها الهبل عرفتي مان هاي هما. Tu veux boire quelque chose? Non, merci.
شفتي انا معروف هنا. Ne t'en fais pas, tout va très bien se passer. On rentre écouter un peu de musique. Ah oui. Non. Je m'en occupe. J'ai juste besoin d'aller aux toilettes. Toilettes, oui, bien sûr, bien sûr. Ah, merde. Ils sont fermés. Écoute, il y en a d'autres dans le couloir, c'est la première à gauche. Ok, à tout de suite. À tout de suite. Samira. Samira. والله يا حرمني ما كنضحك معاك. عندك يسحب لك العيالات كلهم بحال بحال. انايا خدامه بدراعي ماشي بشي حاجه اخرى. والله يا ولد الحرام اليوم انا ويك ويك عباد الله جيو تشوفوا هذا ولد الحرام اش كيدير لكم في الجدل. تعطلت عليا وخلعتيني عليك. خوتنا نجحات. تبارك الله عليك. وليتي واعرة خدام خفيف ولكن جدة. التحرش الجنسي ماشي هو فقط مسألة جنسية، وكذلك استغلال النفوذ والشطط باستعمال السلطة.
ومع الأسف القانون ديالنا سواء الجنائي أو قانون الشغل أو قانون الوظيفة العمومية ما كاينش ما بين مقتضيات النص كيعرف عن التحرش الجنسي. مع الأسف كاين فراغ تشريعي كبير في هذا المجال. من أجل قوانين تحمي المرأة يمكن أن نقول جميعا اليوم لا لا لكل أشكال العنف المادي أو المعنوي ضد النساء. نقف اليوم باسمكن جميعا جانب كل نساء العالم ضحايا العنف والتحرش الجنسي. بغيتي تكب عمر الخاوي صب واخا يكون من الذهب. جيح نديرو ستوب كوز وي ساي ذا رايت. ياك مش معنا واحد فيه راجل ومراه صعيب فهاد الوقت يد وحده تهز اسره. ماشي عيب حنا تعاوننا على الزمان نعيب في السفاهه والكبد اللي قوا. هاد الايام ملي تنشوف بنادم اورني ودماغو خاوي ما قايل تا واحد على ولاد وبنات الناس داوي. ملي تسكاتكم عيلاتكم ومواتكم محتاجين ليكم راه لهاد الحاله ملي say the right. ياك شحال كنا كنتو بالكم لقيتو ناسي. say the right. قالي حاسبي كلهم اخويا راني ملي. ديفو فينا عيشنا اللي بغينا راه ديفو فينا حيت شحال تعمينا. نديرو ستوب نديرو ستوب cause we say the right. من الناس اللي كيشوف راسو عاقل كنشوفو انا عايق هرمه طالب في نسى يضايق. بغيت قانون يحمي اختك واختي يحمي امك يحمي المراه اللي تربي بنتي. دابا الفوق زادوا نقولوا ولاد البلاد ضد اي واحد تهتفوا ضد العنف ضد الظلم ضد التضييق. say the right. ياك شحال كنا كنتو بالكم لقيتو ناسي. say the right. قالي حاسبي كلهم اخويا راني ملي. ديفو فينا عيشنا اللي بغينا راه ديفو فينا حيت شحال تعمينا. نديرو ستوب نديرو ستوب cause we say the right. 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 باش نشوفو خطوة أحسن باش خوتنا يعيشو في الأمان باش نشوفو بلادنا حامية بناتنا وزايدة القدام باش نشوفو خطوة أحسن باش خوتنا يعيشو في الأمان باش نشوفو بلادنا حامية بناتنا وزايدة القدام we say the right. ياك شحال كنا كنتو بالكم لقيتو ناسي. say the right. قالي حاسبي كلهم اخويا راني ملي. ديفو فينا عيشنا اللي بغينا راه ديفو فينا حيت شحال تعمينا. نديرو ستوب نديرو ستوب cause we say the right.
بغيتي تكب عمر الخاوي صب واخا يكون من الذهب جيح نديرو ستوب كوز وي ساي ذا رايت ياك مش معنا واحد فيه راجل ومراه صعيب فهاد الوقت يد وحده تهز اسره ماشي عيب حنا تعاوننا على الزمان نعيب في السفاهه والقد اللي قوام هاد الايام ملي تنشوف بنادم اورني ودماغو خاوي ما قايل تا واحد على ولاد وبنات الناس داوي ملي تسكاتكم عيالاتكم ومواتكم محتاجين ليكم راه لهاد الحاله ملي say the right ياك شحال قلنا وردوا بالكم وقيتو ناسي say the right قال لي حاسبي يقولوا اخويا